كارولين وسليمه psychologue. عمك مش ولاو يديروا واخوتي. كارولين ولات تدير لي live اكرمكم الله à poil وتعري في صدرها ب slip حاشاكم في ال live. سليمة psychologue تخرج في واد الحكايات اخوتي وتنشر فيهم كيما نقولوا في ال social media في les lives، ما تنجمش تسمعهم. انا كراجل كيما نقولوا كي نسمعهم ما نجمش نسمعهم، حكايات اقسم بالله يوجعوا القلب. يعني يا خوتي يفضحونا مع الجيران اولا، وزيد نطالب من السلطات الجزائرية التدخل يحضروهم باش مابقاوش يخرجوا لنا في التيك توك الجزائري، لانها ما خوتي راهم اثروا على ناس كاين ياسر، راهم نساو ولاو يتبعوا فيهم، راهم البنات الصغار قاعدين يفسدوا في جرتهم، راهم دخلوا الى البيوت الجزائرية، زوز افاعي قاعدين يستهدفوا في المجتمع الجزائري. راهي كارثة. سليمة psychologue وكارولين الخامجه. كارولين ولات تعري علينا في صدرها في les lives. وش بقات؟ التيك توك هذا كي تكتب كي commentaire كيما نقولوا حنا يفصيهولك، بصح كيما نقولوا في live اكرمكم الله كيما نقولوا حوايج تخماج mais normal يخليهم. قارو دخان يسنياليك، بصح واحدة à poil normal تعدي. l'essentiel كارولين عندها كيما نقولوا الهدف حابة توصل له واخوتي. زيد داخله مع équipe مش normal باينة. سليمة psychologue تاني امورها مش normal، قاعدين يديروا في حوايج يا خوتي، حابين يفسدوا المجتمع الجزائري وحابين كيما نقولوا حنا يشوهوا الصورة تاع المراة الجزائرية وكيما نقولوا حنا والشباب الجزائري. l'équipe ما تنسوش abonner و j'aime و partage. زكي بنطالونيا قاد كي المسمار، يعني يا خوتي حرق، راح من دزاير حرق باش يدير كيما نقولوا نهار كامل قاعد ويدير في les lives ويطحان كيما نقولوا يدعموه، فهمتيني. وطاطا زليخة، طاطا زليخة، يعني طاطا زليخة شكون هذه؟ تلقى اختك ما ديرلكش كيما كاكا. شكون هي طاطا زليخة؟ يعني انا بديت نتوسوس، احنا الشعب الجزائري بدينا نتوسوس كيفاه مراة كيما نقولوا حنا ما عندهاش راجل وما عندهاش محرم تدخل لها للدار الطحان وانت بزي قوة نهار كامل تضرب في الليريكا وتضرب في الغبرة ويدعموا فيك. روح اخدم بغل، قلت البغل روح اخدم، فهمتيني؟ روح اخدم نهار كامل تعاير في الناس كي خدم، روح خي رحتوا لاوروبا يا اخي. الناس كي تروح لاوروبا تروح تخدم، تروح تحمل، دير l'avenir، تلم صوارد من بالك تعيش. انت طحن لي كيفك كنتوا تطيحوا في بعضاكم نهار كي بعث لك اسد فوبيا خويا vrai رخاص انتم عشر صوارد تبيعوا دمتكم عن بالك وطيحوا لينا رجال، طيحوا لينا بونديه. امك باش تشكي حالتك كيفاه تصرف عليك مراة ما تحشمش. والاخت زليخة ولا امنا زليخة يحشمي شوية، جبدي عليه هذاك ال voyou، جبدي عليه صح درتي به طريق طلعتي شوية مشاهدات، جبدي عليه باش ما تجيبي حتى قيل وقال، فهمتي؟ يا وزيدوا نحكيو على شكون؟ اوبيرا، اوبيرا كيف كيف كيفهم اوبيرا، فهمتيني؟ يدوم تاع الرداءة، لازم الدولة الجزائرية تتعامل معاهم، تحجب الحسابات تاعهم باش من المجتمع الجزائري المتضرر الاول. وكاين ناس اثروا عليهم ولاو يتبعوهم يا خاوتي، ناس ولاو يتبعوهم ولاو يدعموا فيهم بالصوارد، فهمتيني؟ قدر الناس هذوما دخلوا البيوت الجزائرية راح يفسدوا المجتمع، c'est bon عندهم هدف اخوتي يخدموا عليه. l'équipe ما تنساوش abonner و j'aime و partage، وصلونا 10,000 كار، ربي يحفظكم القوالو.